Donc on passe à l'application numéro 6. Une automobile avec son conducteur a une masse de 1000 kg. Pour simplifier, on admettra dans tout le problème que la somme de toutes les forces de frottement sont constantes et parallèle au déplacement est égal à 150 newtons. Donc, le véhicule il remonte à la pente inclinée par rapport à l'horizontale de l'angle alpha. L'automobile a la masse donc يكون un effort de poids ثم عندي les forces de frottement constantes parallèles au déplacement. Donc les déplacements كاينين هنا غيكون parallèle mais opposé علاش حيت ce sont des frottements. Donc l'automobile monte une pente de جوج فاصلة 5%. Donc les pentes normalement كيكونوا بلو pourcentage. Ça veut dire quoi جوج فاصلة %. Donc 0,025 هي la tangente alpha. Donc pour calculer alpha غادي نديرو la tangente moins 1 ديال هادي à la vitesse de 72 km/h au cours de cette montée. Donc هو غادي يكون طالع 72 km في الساعة. هو غادي طالع au cours de cette montée. Le chauffeur il va débrayer le système. Donc شنو غادي يدير يورك على l'embrayage. الموتور ما غيبقاش يدور لي غو اوتوماتيكمون لا فيتاس غادي تهبط. Donc la force motrice elle est nulle. À quelle distance du point où il a commencé le débrayage la véhicule s'arrête-t-il. Donc من هاد البوان هذا فاش بدا شحال غادي يقطع عاد غادي يوقف هذا حيت غادي 72 وكيطلع في واحد لابونط. دونك اوتوماتيكمون لا فيتاس غتنقص. دونك شنو غادي نديرو غنمشيو اسيدي نديرو البرانسيب فوندامونتال de la dynamique. Même cas c'est le cas de la translation. Donc sigma des efforts extérieur appliqué à la véhicule. شنو عندي le poids et عندي l'effort de frottement est égal à la masse fois l'accélération. Donc غناخد واحد الغوبير ديالي ensuite غادي نمشي ندير la projection par exemple à l'axe X. La projection à l'axe X. Donc si je projette هاد P هادي على X غادي يكون عندي PX. donc PX négatif و FF négatif. donc غادي تعطيني moins FF suivant X moins PX qui est égal à quoi qui est égal à la masse fois l'accélération. مزيان. دابا l'accélération منين غنجيبوها l'accélération اسيدي باش نحسبو واخا PX. PX هي شنو هي هاد لونغل الفا كاين هنا ياك. دونك هاد الخط عمودي على هذا وهذا عمودي على لو بوا. دونك اوتوماتيكمون هاد لونغل اللي كاين هنا غتكون حتى هنا. دونك الا كانت هاد لونغل هنا دونك PX كتساوي P فوا سينوس الفا. PX P فوا سينوس الفا. دونك دابا غتخصنا l'accélération غنستعملو هاد لا فورمول هادي اللي درنا في لا سينيماتيك. قلنا que la vitesse finale de la véhicule finale au carré moins initiale au carré كتساوي جوج fois l'accélération fois x finale la position finale فاش كانت فين غتوصل moins la position initiale باش بدات. دونك غادي نخرج منها a. دونك شنو غيعطيني الا خرجت a هنايا غنجيب جوج و x finale. دونك غتعطيني vf au carré moins v au carré مقسوم على جوج فوا هادي. دونك غنغومبلاسي هنايا من بعد نخرج منها x فينال. الى اعتبرنا حنا الغوبير ديالنا x يعني الزيرو يعني هذا غادي يمشي للزيرو غيمشي ولا فيتاس فينال زيرو. علاش حيت غادي تتسناو لاغي يعني فينال تيكال زيرو. انيسيال راه كتساوي 72. دونك اوتوماتيكمون الى ديفلوبي دو ليكواسيون شنو غيعطيكم x فينال كتساوي لا ماس فوا لا فيتاس او كاري ديفيزي على جوج فوا بي سينوس طونجونت موان 1 ديال هذا باش تخرجوا لونغل طونجونت دو الفا 0.025 زائد اف فروتمون. الا درتو لابليكاسيون نيميريك اوتوماتيكمون غادي تلقاو ب 500 متر. يعني من هاد النقطه شحال خاصو باش يوقف غيخصو 500 متر. يعني غادي يمشي من هنا هو غادي غيقطع 500 متر وغادي يوقف في هاد لي كونديسيون. بالنسبه لليتيود الثانيه au cours de cette même montée, la véhicule roule toujours à 72 km/h. Le chauffeur il débraye, mais il freine en même temps. يعني غادي يدير الديبرياج وغادي يدير الفران. دونك لا فيهيكول s'arrête après 50 متر. قبيله فاش ما وركش على الفران وقفت على 500. دابا فاش غيورك على الفران غتوقف على 50 متر. Donc on cherche à calculer la valeur de la force de freinage. شنو غادي نديرو غنديرو la même chose. Donc le principe fondamental de la dynamique غير هو غيتزاد عندي ليفور دو فريناج صافي. و حتى هو غادي يكون عنده سونس اوبوزي مع لو سونس دو موفمون حيت الفران باش يوقف ليا. دونك الا درنا لا بروجيكسيون على لاكس اكس توجور دونك موان ليفور دو فروتمون موان لو بوا موان ليفور دو فريناج ايتيغال توجور لا ميم ايكواسيون. دونك لا ماس فوا هاد لو تيرم هذا. شنو خصنا نخرجو دابا هنا اون شيرش كالكيلي هادي صافي.
دونك باش نحسبو هاد الجوج سون دوني نحسبوهم. لا ماس معروفة، لا فيتاس فينال قلنا زيرو، لا فيتاس انيسيال 72، جوج اكس فينال عطاوه لينا 50 و اكس انيسيال هي زيرو. دونك غادي نغوبلاسي هادشي هنا ونخرج الفورس الفريناج. دونك غنجيب هاد الجوج لهنا غيمشي لهم واحد، غيبقى لي هاد لو تيرم بحال هاد الشكل. الا درتي لابليكاسيون نيميريك غادي تلقى 3600 نيوتن، هادي هي لي فورس فريناج.